السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. مازلنا مع دوموتيك، واحد الشكل من أشكال الدوموتيك ومع برودوي سونور اللي شفناه في الفيديو السابق. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد البرودوي من نوع آخر. كيبقى نفس الطريقة عنده ديال الخدمة وديال الكونفيغوراسيون. لحد الآن ما كاين حتى شي بروتوكول دو كومونيكاسيون، يعني بروتوكول كومونيكاسيون ما بين القطع مع بعضياتها. ما كاين حتى شي بروتوكول كومونيكاسيون من غير الويفي اللي هو نقدروا نقولوا عليه سواء ان بروتوكول كومونيكاسيون، ولكن ان فري بروتوكول دو كومونيكاسيون اللي غنشوفوه من بعد. مثلا الزيغبي عندنا القطعه ديال السونور واللي كتعمل ببروتوكول زيغبي. هنا غنحتاج واحد لاباسري، هذه من بعد نشوفوا الديتاي ديال الشيء هذا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزومبل ديال لي فولي رولون كونيكتي، يعني غادي نكونيكتيو لي فولي رولون ولا لي ريدو بار انترنيت ونتحكم فيهم بالابليكاسيون بالتليفون اولا بالكوموند فوكال باستخدام لاسيستون فوكال جوجل هوم اولا اليكسا امازون. اذا القطعه هي هذه. اذا قلنا باش نحولوا واحد الفولي رولون عادي كيخدم بلانفيرسور كما هذا، ما يكونش الفولي رولون ما يكونش كيخدم بالتيليكوموند، يعني ما يكونش عنده لا سونطرال، ما يكونش كيخدم بالتيليكوموند. القطعه هي هذه كتجي بهذا الشكل هيدا، لومبالاج ديالها هو هذا. هذه ماشي الصونوب، هذه معروفه بالتويه كما كتلاحظوا هنايا. هي التويه. الكثير من الناس كيستعملوا هذه القطعه هذه. ما كاينش فقط هاد جوج الانواع، كاين العديد من الماركات. هذه فقط واحد النوع من العديد من الانواع. كما كتلاحظوا هنايا هي كتخدم مع اليكسا امازون و جوجل اسيستونس. ايضا فيها ويفي، كونيكسيون ويفي، وكذلك كتخدم بالراديو فريكونس، يعني تقدر تخدم حساب بلا تيليكوموند. هنايا كاين واحد الشرط، خاصها تكون هاد القطعه هذه كتخدم بواحد لا ليزون ويفي او كومونيكاسيون ويفي من خلال الروتور او بوان داكسي، ويكون كيخدم بواحد الفريكونس ديال 2.4 جيجا هرتز، ماشي كثر. ايضا فيها الفويس كنترول وفيها ابليكاسيون كنترول. فيها الفويس كنترول وابليكاسيون كنترول. قطعه كتجي بهذا الشكل هيدا، كما قلنا عندها ويفي وكتخدم حتى بلا تيليكوموند. كما كتلاحظوا هنايا راديو فريكونس. كاين دي تيليكوموند كومباتيبل مع هاد السيستيم هادي. كتخدم بلا فريكونس ديال التيليكوموند، كيخدم بلا فريكونس ديال 433 ميجا هرتز. كتجي معها السيبور هذا ميغال، تقدر تركبو في الحيط، وايضا تقدر تركبو في وسط البواطي اللي ديجا كاين. مثلا ديجا كاين هذا، ديجا كاين عندنا الفولي رولون خدام يعني بلامبيرسور. تقدر تدخل هاد البواطي هذا، تدخلو في وسط هاد لابواط ايطونش، في وسط هاد لابواط اونكاستري، ودير فوق منو هاد لامبيرسور. يجي بهذا الشكل هيدا. بالنسبه للكابلاج ديالو ساهل. كاين هنايا فاز والنوتر. النوتر كيمشي عاود ديريكتومون الفولي رولون، الموتور ديال الفولي رولون. وكاينه لا كوموند L1 و L2. L1 مثلا كيهبط و L2 كيطلع. كما معروف الموتور ديال الفولي رولون كيكونوا فيه 3 لي كاب، النوتر وجوج ديال الرواتر. هنايا S1 و S2 هادو لي كوموند، نقدروا نخدموا هاد لي كوموند هادو. كتكوموندا بالفاز، يعني غادي نعملو الفاز ونكسيتيو هاد S1 اولا الفاز S2 كيما يطلع ولا يهود. ندوزو الان ديريكتومون لابليكاسيون باش ناكتيفيو هادشي هذا مع لو فولي رولون. برونشيت هنايا هاد لي كابل هادو فاز و نوتر. هنايا عندي فاز و نوتر. هنايا عندي لا كوموند اللي غتمشي للموتور اللي غيطلع ويهبط L1 و L2، وهادو لي كوموند S1 و S2 اللي غيتبرونشاو مع لامبيرسور هذا، مع الساروت هذا. انا غنستخدمو هاد لامبيرسور العادي. هنا برونشيت النوتر، غادي نبرونشي الفاز دابا. الفاز ديجا عندي هنا في هاد الساروت هذا، غادي نبرونشي فيه الفاز. ها الفاز ها هو شاعل، لاحظتو هو شاعل. هاد لي كوموند اللي كيطلع وكيهبط اللي كانوا عندي في هاد الساروت هذا غنحيدهم نبرونشيهم هنايا. هادو اللي كيطلعوا وهذا اللي كيهبط اللي كانوا
نقبل بهاد السيرفيس هذا، غندخل فيهم هاد L1 و L2 و L1 و L2 بلاكسيونور غنحيدو ونديروهم ديريكتومون مع لي كابل ديال لي حيت الانفرسور. ها L1 L2 هادو ديال الموتور، السيرفيس اشني بقى لي فيه غير الباز هنايا، غير الباز. هاد S1 و S2 غادي نجيبهم من الانفرسور لا كوموند مانيوال. صافي هادشي اللي كاين في البرونشمون. كما كتلاحظوا هاد الحجم ديالو صغير، نقدر ندخلو هنايا. الا هنا سالينا هنايا، لاحظوا هنايا دابا هنايا لا كوموند ديال البوطون بوسوار خدامه بلا هو طلع، يعني باقي ما درنا حتى شي حاجه في الكونفيغوراسيون. ندوزو دابا الكونفيغوراسيون، نمشيو نتيشارجيو لابليكاسيون سمارت لايف اللي عندنا ايوي لينك، هذيك اللي شفنا في الخطره السابقه، هذه خاصه لي برودوي ديال السونوف. نمشيو نتيشارجيو سمارت لايف. هي هادي انستالي، هي لابليكاسيون تيليشارجاج. نفتحوها من اوفرير، كيقول لي هنايا اما كونيكتيف ولا اونغيستري. خصنا نعملو اونغيستري لان باقي ما عندناش شي لو كونت، خصنا نكريو واحد الكونت معاهم. المهم كتعمر هاد البيانات كاملين، كتعمل لو كونت. صافي ملي نكملو الانسكريبسيون ديالنا نعملو اكسيدي على لابليكاسيون، ندخلو لابليكاسيون جي كومبري، نعملو اجوتي لاباغي. ملي نعملو اجوتي لاباغي هنايا كنختارو شمن تيب داباغي عندنا وشمن بروتوكول عندنا. مثلا لاحظتو هنايا كاين هنايا الزيغبي، هذا هو اللي درنا عليه دابا، عندك بروتوكول كومونيكاسيون زيغبي. كنختارو عندنا قلنا كنختارو لاباغي اللي عندنا، نختارو لانتيربتور الويفي. ها هو اللي لاحظتو هنا لانتيربتور ريدو، انتيربتور ريدو انتيربتور ريدو ويفي. عندنا ويفي ماشي الزيغبي من بعد غنشوفوه. انتيربتور ريدو ويفي، خصنا نخدمو بلوتوث هو الاولاني. هنايا كيقولنا ديك القضيه ديال لا فريكونس ديال الكونيكسيون ويفي خصها تكون 2.4 جيجا هرتز. من بعد ما كندخلو الكود الويفي المسائل كامله، كيقولنا انيسياليزي دابور لاباغي. خصنا انيسياليزيو لاباغي. الطريقه باش انيسياليزيو لاباغي هي نفس الطريقه اللي عند سونوف، كنبركو على ديك البوطون اللي في لاباغي حتى كيبدا يكلينيوتي ديك لو فوايون بحال هاد الشكل هيدا. نبقاو بركين على هاد البوطون اللي عنده هنايا. حتى كيبدا يكلينيوتي هذا رابيدمون. سويفون. صافي ها هو لقاه تيرميني، لقاه حدد حتى النوعيه ديالو. صافي كما كنشوفو نتوما هو طلع لي هنايا يعني البوطون. نقدر نفتح ونقدر نهبط.
نقدر نعمل بوز. هنا خصني نقلب لي كابل، هنا خصني نقلبو، اللي كيطلع هو اللي كيهبط، اللي كيهبط هو اللي كيطلع. والبوطون ها هو كتشوفو هنايا الي كونفيغوري. هنا كيعمل لابروتيساج اوتوماتيك ديال طون طرافاي، كيحسب هنا شحال دي سكوند كيدوزو، كيعمل ستوب. نقدر نعمل هنايا بوز، نقدر نهبطو. يمكن نستعمل واحد سكيدول هنايا، تعمل واحد تايمين، يعني واحد بيرميتور ولا لوفرتور اوتوماتيك. تقدر تاجوتي واحد تايمين، تعمل واحد الجدول زمني، يعني خويا يمسح بيا يسود ولا يعمل واحد السيكل الى اخره، اللي شفنا في المثال السابق. ايضا نقدروا نربطوها مع لاسيستون جوجل او اليكسا، lien avec Google Assistant. جوجل هوم، نقوم بعملية الربط. أنا ديجا عندي مانستالي جوجل هوم. صافي خصك تعمر شي البيانات، كتعمر البيانات ديالك، كتعمل اللينك هنا، يعني قوم بعملية الربط. ندير اوتوريزي، نكوشيو لي كوميتاتور اللي عندنا اللي غناسوسيوهم. انا اسوسي اون بيس، ونختار هنا واحد لا بيس مثلا لا شومبر، نعمل بيرو مثلا سويفو، هذا سميتو هذا كوميتاتور ديال بيرو. لاباغي ابان اجوتي اوكي. نجربو مع لا كوموند فوكال. اي جوجل ouvre le rideau du bureau. Très bien, j'ouvre commutateur de rideau. Hey Google, ferme le rideau du bureau. Très bien, je ferme commutateur de rideau. اخوان كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش تدعمونا بشي لايك وشي كومونتير، والسلام عليكم ورحمة الله الى فيديو قادم.